قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل. السلام عليكم الفنون. اليوم جيت باش نشارك معكم داكشي اللي صيفطوا ليا من المغرب وتشوفوا معايا اشنو كاين الجديد واشنو ما كاينش. داكشي حنا نحلو ensemble وتشوفوا اشنو كاين. انا بحالي بحالكم عاد نحل معاكم. يلا بسم الله على بركة الله، نبداو بهذا هو الاول. يلا نحلو نشوفوا شنو هو. ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. بان ليا وقيلا طاجين هذا، طاجين راه بان ليا القبضات ديالو. طاجين صافي، دابا تاكد طاجين. ما تنساوش ترحموا على با وخويا وجميع موتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وشافي مرضانا ومرضى المسلمين، وكثروا من الصلاة على الحبيب المصطفى. اليوم راه الجمعة، وما تنساوش قراءة سورة الكهف. هو هذا طاجين زوين عجبني. وانتم واش عجبكم ولا لا؟ يلا كتبوا في التعاليق واش عجبكم ولا لا. تنصوم بكم به شي طاجين ان شاء الله وباذن الله. يلا نحلوا هاد الميكه نشوفوا حتى هي شنو فيها. فورمه الطباصل هادو واقيلا، انا نحلوهم. طباصل مربعين زوينين، الزواقه ديالهم في الجناب زوينة، الله يعطيهم الخير. غنشكر كلشي كاع الناس اللي تفكروني، الله يرحم لهم الوالدين، الله يخلف عليهم، داكشي زوين. ولادي اللي عنده شي حاجة راه خادها، ما وريتهاش لكم هنا لانهم خادوا حوايجهم همايا، وريتكم هذاك الشيء ديالي انا. 6 طباصل زوينين مربعين وزواقتهم زوينة، الحمد لله ما تهرسوش. يلا نقلبوا شنو هما هادو. تا هما je pense زليف. تا هما زوينين، je pense تا هما يكونوا 6. 6. نشوفوا هذا شنو هو، شوايه هذه ولا شنو هي؟ هذه فصلت شوايه. شوية اش غندير بها انا؟ معليش حتى هي كلشي لا ماشي شوايه، ديال البغرير صغيرة. اللون ديالها بحال الطاجين، زوينة. دابا نصاوب لكم بها البغرير واحد اخر ديال القمح ان شاء الله. نشوفوا هذه الميكه هي شنو فيها. ما عارفين مضروبة على المواعن. تما طباصل، نفس الزواقه ديال المربعين هادو طوال. 3 طوال. هذه انا وصيت عليها ديال الحلوة، على الله تصدق، كانت كتصاوبنا بها امي الحلوة من كنا صغار، لصقت هي. دابا نوريكم الشكلات ديال الحلوة اللي كتصاوب. نشوف هاد الساشيه شنو فيها. داك بوش بوش، الريحة ديال الصالون زوينة وديال بيت النعاس وغزاله. هاد la marque غير غود خذوها في المغرب. هذا واقيلا بخور، وهذه السبيحه. شوف شنو كاين في هاد الميكا عاوتاني. انا الله كنحل معكم كنشوف معالق زوينين، كون كانوا صفرين كان يكون احسن. ساعة تادو زوينين اللي جا خير. شوف هاد البواطه شنو فيها. ديال سنيده نيت، الله تهرست ليا ديالتي والله العظيم. كنشوفها كي دايرة بالمعلقه ديالها هي زوينة. زوينة ديال سنيده. يلا نشوف هاد الميكا عاوتاني اش فيها. مدلك باقي بتيكيتو 10 دراهم. يلا الجرة ديال الشباكيه هي باقا بثمنها. وهادو الماس، هادو الممول الرسمي، هادو كنموت انا على هاد الماس ديال المغرب، هاد الصغار حادة كنحماق عليهم. كوكوت كبيرة لقاش عندي الومنيوم وراجل كيكره الومنيوم كبيرة، ايوا جاب هاد المرة inox كبيرة، عندي صغيرة mais الكبيرة ما عنديش، وجاب مع هاد المرة كبيرة. نشوف هاد الكرتونه شنو فيها. شكون اللي زري معن بحالي كنحماق عليهم، يعني كلشي هادشي حمقني غزال ما شاء الله، الله يخلف الله يخلف ويكثر الخير. زيديش plateau ovale زوين، انا عجبني. يلا تتقولي شنو في التعاليق اللي عجبكم واللي ما عجبكمش. حتى هذا زوين مستطيل زوينين، وهداك الشيء في المغرب غزال ما شاء الله، الله يخلف عليكم، داكشي زوين. هاد ال moule مسكين صيفطاتو يا بنتي فاطمة الزهراء على قبل واحد الكاطو باش نصاوبو la recette ديالتها هي وال flan. الساعة مسكين وصل مدقدق، حق تيجي حميد ونعطيه réparer هي باش نصاوب ديك الوصفة. والاكيد المشطات ضروريين، هادي زيت العود، هادي ديال الحلوى، قطعه ديال الحلوى، هادي كنخليها حتى العرس ولدي عاد نجبدها زوينة. غنشوف هاد البواطه حتى هي شنو فيها. فيها كيسان ما شاء الله زوينين ما شاء الله تبارك الرحمن، غزالين كيحمقوا، انا عجبوني. تقولي في التعاليق شنو اللي عجبكم شنو اللي ما عجبكمش. المهم انا عجبوني كلشي، الطباسل كلشي عجبني، المهم كلهم عجبوني كيحمقوا. تيشوف باقا شي حاجة بغيت نسد هاد الكرتونه، نشوف هاد الميكاش فيها. فيها الزميطه، فيها الزميطه صافي عرفتها انا ندوقها. الزميطه هادي الزميطه، وجاب حك ديال مطيشه، ما شنو هذا ديال الطون كواري، هو عزيز عليه كواري، جاب ليه حك، خاف لا يجي ما يلقاش العشاء جاب معاه عشاه.